لا ماهوش اتهام ضمني لنا احنا ما نتخيلش. يمكن كلام في المطلق، يعني يقول لك هو ايش نقول لك، هو شو يقول لك فما جمعيات ما عندهاش ديون تتنافس مع جمعيات عندها ديون لدى الجامعه التونسيه كرة القدم. في المطلق يمكن السؤال صحيح، وسؤال قال لك كيفاش تخلصوه. سي رياض بنور سهل باش يبلوكي الكلوب ولا نادي افريقي مش معني. انت يمكن سؤالك قلت لي هل حسيت روحك كنادي افريقي معني ولا لا؟ نادي افريقي ماهوش معني، ماهوش هو الجمعيات اللي النادي الافريقي مش من الجمعيات اللي حتى لو كانت تقول الجامعه التونسيه عدم الخلاص يؤدي الى عدم المشاركه لن نكون معنيين. شوف بالنسبه انا يظهر لي ما يلزمش رايي انا ما يلزمش سؤالي تطرح ولا يتحصر الا في شروط الترشح. وخاطر احنا لخصنا ولا لانه التلخيص قاعد صاير شروط الترشح بالاساس شهاده علميه. ما نتخيلش القانون الاساسي بتاع الجامعه فيه كان الاشكال هذا بالذات. ما لازمناش نحصر النقاش في هذا، فما برشا فصول يلزم يصير فيها نقاش ما عدا الفصل هذا. معناها واحد من الفصول من اهم بالنسبه لنا احنا، انا نحكي على روحي، من اهم الفصول هو الوزن الانتخابي. لازم تقرا حسابك وانه الرابطه الاولى عليه الفيترينا نتاع كره القدم التونسيه هي اللي تجي في حقوق البث اللي كنت نحكي لك عليهم، وهي اللي تلعب المشاركات الافريقيه والقاريه بصفه عامه، وهي اللي فيها لاعبين المنتخب. لا وزن لها في الجلسه العامه بصفه عامه عاديه خارقه للعاده، لا وزن لها، ما عندش حتى وزن. تنجم تكون الرابطه الاولى الكل ضدك وقرارك يتعدى بمساواه 80-85%، وهذا غير عادي لانه ما فماش تكافؤ وفماش عدد فماش حصر نتاع عدد الهواة عدد الهواة، وبالتالي البيراميد دي فوت انفيرسي احنا في القانون الاساسي بتاع الجامعه التونسيه كره القدم. ومن جمله المشاكل وراهم مربوطين ببعضهم الفصول. حقوق البث مربوط، لانه انا نظن وانه التقسيم الحالي نتاع حقوق البث صار على حسابات انتخابيه، لا صار لا احتقال واحد كيفاش نقولوا استحقاق رياضي، ولا بالمنطق. حتى بالمنطق ما صارش، مش معقول الجمعيات تتعدى في التلفزة تاخذ اقل من اللي ما يتعداش في التلفزة. اذا هذا معقول يمكن انا ما عادش نفهم. اما انا نظن انه التقسيم الوزن الانتخابي صار ارضاء للناخبين، ما صارش للتقسيم المالي الحقيقي حسب وهذا تشوف في الدنيا الكل، راهو ما تسحقش تشوفه في تونس. شوف احسن البطولات تلقى الناس تقريبا اجماع على طريقه التوزيع. اوكي برشا حاجات لازمها تتبدل في الفصول، ويمكن الشرط العلمي لو شوفوا الجلسه العامه باش تقرر. يمكن انا بالنسبه لي حتى في الشروط فما حاجه لازم تتوضح. 4 سنوات ناشط في الكوره، راكم الكلكم اللي انتم راكم تبارك الله 5-6 مدين ميكروات كلكم ناشطين، فبالتالي كلكم تنجموا ترشحوا رئاسه الجامعه. كلكم هذا كلكم ناشطين اكثر من 4 سنين في 20 سنه على الاقل. الوجوه اللي رافعها نعرفها راكم في استاد ناشطين، وهذا يظهر لي مش معقول. النادي الافريقي الجامعه قالت لنا 5 سنين ب 600 مليون، احنا نحبوا نشريو من عندها ب5 سنين ب 600 مليون. نبيع واحد نعديهم في الباج اوفيسيال نتاع النادي، نبيعهم بالتلفزه ما نبيعهمش. انا حر في الحاجه اللي نشريها. اذا انت اليوم الجامعه التونسيه تقدر وانه حقوق بث النادي الافريقي 600,000 دينار 600 مليون في ال5 سنين، فبالتالي ال5 سنين الجايين لازم النادي الافريقي يمشي يشري ب 600 مليون. 600 مليون اذا بعت لي حاجه بسوم ما تنجمش تقول لي لا معناها تبيع وتشري فرد سوم. اذا هذيك القيمه الحقيقيه نتاع قيمه حقوق النادي الافريقي في الحقوق البث، لو كان قيمتها الحقيقيه 600 مليون كيما تحب تعطيني تشري من عندي ب 600 مليون بيع لي ب 600 مليون. صارت التقسيم صار لحسابات انتخابيه، صار لي حسابات انتخابيه لا اكثر ولا اقل. نحط كل واحد انتخاب نحط له في فمه فطيره باش يصوت لي وكاو، لا اكثر لا اقل. تسويه الديون مربوط اساسا تسويه كامله، والحساب حساب واحد. ما تنجمش تجي تحاسب على اليمين وتخلي الحساب اللي على اليسار والعكس بالعكس.